بيلو خويا. وردة اختي العريضة، ça va شوية؟ Ça va خويا. نلعبوا جولة. Allez كازي. نفذي الاعراض، الاحكام. Oui bien tournevis. بصح احكام عرض، احكام سلخ. شاو ما احكام تاوعك؟ الحكم الاول تنوضي تعرضي. لا خويا هذه فوتها. شو الحكم الثاني؟ الحكم الثاني ديري لنا عرض ازياء. والحكم الثالث؟ الحكم الثالث تعرضيني العشق. وانت تنفذ؟ وين نفذ؟ على بالك وما تنفذش نجمع فوقك. هيا accepté، accepté الجولة. ها الهضرة. هيا حبابي تاع mes amis، هيا كبسوا كبسوا. هيا كبسوا. خوتي، تعريض تعريض، تكبيس. تكبيس تكبيس تكبيس، هيا هيا. راهم كاع راقدين، وين راهم العارضين الدائمين؟ هيا خوتي. بعثوا لنا عروض، ورود. يا قلبي خاصها السبع بيلو غادي يخلع. هيا خوتي هيا. خوتي الأعراض ما تخلوهاش ربحنا. هيا. هيا خوتي، تعريض تعريض. تكبيس تكبيس تكبيس، هيا هيا. هكا شو واحد يبعث لنا سبع عريض، هيا. Oh mon vieux. ها الهضرة. Mais c'est pas mission impossible. هيا خوتي، تعريض تعريض، تكبيس تكبيس. ويعطيه. هذه والله ما خدمة وردة اختي.